حزبي حزبي هتقعد. يلا بالسلامة. اللي بقى اللي ده المترو يقفل ورايا شغل. مفيش حاجة يا جماعة، مفيش حاجة، انا تمام انا تمام. يلا يا جماعة عايز اعوم، عايز اعوم. كابتن كابتن حازم حازم كبيرة، اوعى يلا ولا هاتي ايدك هاتي ايدك هاتي ايدك. طب اوعي بقى معايا بقى، بطلوا رخامة بقى، بطلوا رخامة بقى. حاسب يلا حاسب يلا ولا ايه ده؟ بالسلامة، المهم ان بالسلامة، اهم حاجة سلامتك. حاسب مروحة، حد يطمن عليه. الصحاب الصحاب هما بيهزروا. حاسب يلا ولا ولا نوت نوت. هتقع هتقع يا ابني، خايف عليه. عايش جدا، كمل استمر، اوعى حد يوقفك. اوعى، مش هتقع، انا بقول لك مش هتقع مش هتقع. حازم حازم اتدرب الاول، اتدرب الاول، بطلوا اتدرب. ربيع حلو، انا اسف يا قرع. ولا ولا اوعى ايه ده كابتن، ما تخافش يا عم انت ومالك ايه ده. حازم حازم طيب هتقع. عاش قوي، حركة جميلة، مواهب، أهم حاجة الموهبة. عاش عاش. طب تمام تمام هاخد لك حقك. يلا اللي بعد، اوعى هتقع هتقع. ولا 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 اتدرب الأول، يلا اتدرب الأول يلا ولا. نهار يخرب. حاسب يا عم ترانسبورتر أنت كمان، ما تقرفوناش بقى، ما تقرفوناش بقى يا جدعان، يا جدعان الضغط. اوعى ده، اوعى يجي وراه. ولا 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 الله يرحمه الله يرحمه. يا سلام، مواهب مواهب. جسمك تقيل، جسمك تقيل، هتتعوض هتتعوض. يلا صليبي، الدماغ. عاش عاش. حاسب هتقع. تعرف تسوق؟ طبعا يا ابني، ده الحركه دي بتاعتي انا. ايه ده؟ خد. ولا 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 والنبي والنبي. ايه ده؟ اهم حاجه السواقه. حاسب يا كابتن يا كابتن. عاش جدا. هاي اوعى انت لسه هتقفي تتفرجي. محش حاسب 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 يا عم، بطلوا الهزار ده بقى. لا مفيش حاجه، مفيش حاجه، بنعمل خمسويه كده. عاش عاش. ايه ده اللي اتفتح ده؟ ايه ده ايه ده يا كابتن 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 كابتن؟ قوم. ايه ده ايه ده؟ بتعملي ايه؟ يلا يلا يلا. ولا ولا اجري اجري، إجري.